السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات المهاجرين المقيمين بالولايات المتحدة والذين يريدون تقديم لم شمل لعائلتهم بالطبع إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. نصائح إلى المهاجرين المقدمين على لم شمل عائلتهم إلى أمريكا، سواء درجة أولى أو درجة ثانية بكل فئاتها وأنواعها، سواء عبر لم الشمل عن طريق الزوج أو الزوجة، لم شمل الأبناء فوق أو تحت من 21 سنة متزوجين أو غير متزوجين، لم شمل الأبناء، ولم شمل الإخوة. بالنسبة لهذه النصائح التي سوف نتطرق لها في البرنامج، هي مهمة لكل من يعنيهم الأمر. بالطبع سوف نجد المهاجر هو مقدم لعائلته المقربة درجة أولى أو درجة ثانية، ونؤكد بأنه الاختلاف موجود في تاريخ التقديم من طرفكم لدى دوائر الهجرة بأمريكا. الاختلاف هو موجود في نوع التأشيرة المقدمين عليها للم شمل العائلة، كذلك الاختلاف موجود في وضع وظروف كل مهاجر مقدم منكم على لم شمل أهله إلى أمريكا، والاختلاف كذلك موجود في الولاية التي قدمتم فيها المعاملة للم شمل العائلة، والاختلاف كذلك موجود بينكم، منكم من قدم عن طريق محامي هجرة لأهله، ومنكم من قدم لوحده بدون الاستعانة بمحامي هجرة لم شمل أهله إلى أمريكا. إذن نؤكد على هذه النقاط المهمة التي يجب أن يعرفها كل من هو منكم مهاجر مقيم بأمريكا ويريد التقديم على معاملة بالولايات المتحدة لعائلته. يجب أن نجدكم لديكم المعرفة والمعلومة الدقيقة عن كم هي المدة التي هي منتظرة تتعلق بملفكم، أي للتأكيد من المدة التي سوف يستغرقها هذا الملف المقدم لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة من البداية إلى أن نصل إلى الإجراءات الأخيرة. هذا مهم وسوف يجعلكم تعرفون ما لكم وما عليكم من الوقت المنتظر، أي أن الملف المقدم من طرفكم لدى دوائر الهجرة يجب أن تعرفوا بأنه يمر بمراحل خطوة بخطوة من بداية التقديم بالولايات المتحدة إلى أن نصل إلى نقطة الفصل والحسم، وهي الموعد والمقابلة. كذلك يجب أن تتأكدوا من المؤهلات والشروط المطلوبة منكم والتي يجب أن تتوفر فيكم للتقديم على معاملة لم شمل لأهلكم بأمريكا. يجب كذلك أن تعرفوا ما هي الفئة التي ممكن أن نقدم لها على لم الشمل أي لأهلكم، هل هي درجة أولى أم درجة ثانية، على حسب يعني الأوراق التي أنتم متحصلون عليها. هل أنتم لديكم جرين كارد أم لازلتم لم تتحصلوا على الجنسية الأمريكية أم لديكم الجنسية الأمريكية. لازم أن تفرقوا بين كل الفئات من لم الشمل العائلي. هل نحن مخول لنا أو مسموح لنا للتقديم عليها على حسب هل أنا كمقيم بالولايات المتحدة لدي الجرين كارد أم مثلا قد تحصلت على الجنسية الأمريكية. لازم أن تعرفوا ما هي الفئة التي نقدم لها بالجرين كارد والفئة التي لا يمكن لم شملها يعني بالجرين كارد. كذلك لازم أن تعرفوا كذلك ما هي الفئة التي نقدم لها عن طريق الجنسية الأمريكية، أي
من هم الأهل المقربون الذين ممكن أن نقوم بلم شملهم عن طريق الجنسية الأمريكية. كذلك لازم أن نعرف العمر الذي هو مقبول للتقديم للأهل إلى أمريكا، أي لازم على المهاجر المقيم بالولايات المتحدة ينظر إلى عمره، هل هو مقبول للتقديم ومسموح له لكي يقدم لأهله. وبالطبع العمر لازم أن نجده ليس أقل من 21 سنة بل فوق من 21 سنة. كذلك لازم أن نعرف ما هي الوثائق المطلوبة منا من البداية إلى أن نصل إلى النهاية. هذه الأشياء لازم أخذها بعين الاعتبار لكي نقدم بالطبع من الأول على بينة من أمرنا، ولكي تتم أمور تقديم الملف بخير وسلام. كذلك لازم معرفة المراحل التي يسلكها الملف لدى دوائر الهجرة بأمريكا، هذا مؤكد، ولازم على المهاجر المقدم لأهله أن يعرف بأنه الملف يمر بالولايات المتحدة الأمريكية بمرحلتان، وهذه المراحل بالطبع هناك مرحلة تسبيق وهناك مرحلة ثانية. هناك موافقة إلى أن نصل إلى المراحل التي تأتي مسترسلة إلى أن نصل بالطبع دائما إلى المرحلة الأخيرة، وهي التي نؤكد عليها السفارة الأمريكية في بلدكم الأم، هذا لإتمام إجراءات والتحصل على فيزا لم شمل عائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية على حسب الأنواع وفئات التأشيرة التي نحن مقدمين عليها بأمريكا. كذلك لازم أن نعرف ما هو المطلوب منا عامة لكي ننجح في تقديم الملف بدون أن نتسبب في مشكلة رفض الفيزا للشخص الذي قدمنا له لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. كذلك للتأكيد يجب على كل من هو مهاجر بأمريكا أن يعلم بأنه لم الشمل العائلي يأخذ وقتا ومدة أطول، والتي تتعلق بالفئات التي تحسب مقربة ولكن على حساب درجة ثانية، كلم شمل المتعلق بالإخوة والأبناء الذين أعمارهم تفوق 21 سنة متزوجين. ولا ننسى بأن الوالدين هم محسوبون على درجة ثانية، ورغم ذلك فإن مدة لم شملهم إلى أمريكا قد تأخذ وقتا أقصر. بالطبع السنوات التي نقوم فيها بلم شمل الوالدين إلى أمريكا هي معدودة، وممكن أن تصل المدة كأقصى حد إلى سنة ونصف. ننتقل كذلك، لازم أن نضع في الحسبان في حالة لا تتوفر فيكم الشروط والمؤهلات للتقديم على لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة، بالطبع هذا موضوع من طرف قانون الهجرة الأمريكي، فلا يمكن أنه يخول لكم التقديم لأهلكم رغم أنه مثلا لديك الجرين كارد ولديك الجنسية الأمريكية، لأنه لازم أن تتوفر المؤهلات والشروط الأخرى بجانب الجرين كارد والجنسية الأمريكية لكي يتم التقديم بنجاح بدون مشكل بدون عرقلة. نؤكد من جديد، رغم أنك لديك الجرين كارد ولديك الجنسية الأمريكية فهذا بالطبع مشروط على المهاجر، هذا جيد، ولكن رغم أنه لدينا الجرين كارد والجنسية الأمريكية لازم أن نجد معها المؤهلات المهمة. لازم أن نجد هذا المهاجر بالطبع يتوفر على أعمال، مسكن، دخل سنوي، حساب بنكي، أشياء مهمة هي كتكملة وتكمل إقامتنا كمقيمين محترمين. لدينا الجرين كارد ولكن معها المؤهلات المطلوبة من طرف قانون الهجرة الأمريكي إذا أردنا أن نكمل أو إذا أردنا التقديم من الأول بدون عرقلة بدون مشكل.
أتمنى أن تكون هذه النقطة واضحة. دائما نجد مع الجرين كارد أو الجنسية الأمريكية نجد معها المؤهلات المشروطة المهمة، الأعمال، دخل سنوي إلى غير ذلك من النقاط التي سبق أننا قد وضحناها عبر القناة. وبالطبع المؤهلات هي مهمة، وهي تكمل جميع يعني الإجراءات الاستباقية التي تسبق التقديم. بالطبع تسبق التقديم، لازم أن تتوفر فينا نحن كمهاجرين المؤهلات مع الأوراق التي تحصلنا عليها بالطبع من الولايات المتحدة الأمريكية، سواء جرين كارد أو الجنسية الأمريكية. عندما نجد بأننا نتوفر على المؤهلات والشروط المطلوبة منا مكتملة، هنا ممكن التقديم على لم شمل العائلة بأريحية، بدون قلق، بدون حيرة، وإن شاء الله الأمور تمر مرور الكرام. أما في حالة لدي جرين كارد ولا أتوفر على المؤهلات المطلوبة مني، بالطبع هنا لن يكمل أو لا يمكنك التقديم على لم شمل العائلة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وكذلك الذي لديه الجنسية الأمريكية في حالة أنه تحصل على الجنسية الأمريكية ولكن هناك مؤهلات لا يتوفر عليها، فهنا كذلك نفس الشيء. ولكن نفرض مثلا المؤهلات ناقصة، يعني مثلا الدخل السنوي لا يسمح لي لكي أقدم مثلا لزوجتي أو لابني إلى غير ذلك. هنا في هذه الحالة ممكن أننا نستعين بضامن أو كفيل، وممكن إتمام الإجراءات. أما في حالة أنه لا أتوفر على 3 مؤهلات مطلوبة مني مع الوثائق الرسمية للتقديم على لم شمل العائلي، بالطبع هنا سوف يرفض الملف أو الطلب الذي قدمناه نحن كمهاجرين بأمريكا. إذن هنا نعرف ما لنا وما علينا. توفرت فينا المؤهلات والشروط مرحبا، إن لم تتوفر فينا الشروط والمؤهلات فهنا نتريث ونقف ريثما نسوي وضعنا بالطبع وتكتمل فينا المؤهلات والشروط. آنذاك ممكن أن نقدم بأريحية بدون مشكل. وأؤكد إن شاء الله سوف أقوم بتنزيل برنامج أو برامج مهمة عبر القناة نوضح فيها خفايا مهمة عن قانون لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية من الألف إلى الياء، هذا تلبية لمطالب العديد من الإخوة عبر القناة سواء القدماء أو الجدد، لكي تتضح لكم الصورة أكثر وأكثر، وبالطبع لكي تقدموا على ملفات الأهل بأمريكا وأنتم على بينة من أمركم، بدون أن تتساءلوا مع أناس ربما سوف يدلونكم بالخطأ، وهذا لا نريده لكم، بل نريد لكم أن تقدموا وأنتم تعرفون ماذا تفعلون من بداية التقديم إلى نهاية الإجراءات بنجاح. لأنه لم الشمل العائلي إلى الولايات المتحدة الأمريكية يتطلب منا المعرفة الدقيقة بكل ما هو موضوع ومؤكد في بنود قانون الهجرة وشؤون الهجرة بأمريكا، والذي يتعلق بلم الشمل العائلي على اختلاف فئاته وأنواعه. وأتمنى إن شاء الله أن تتابعوا هذه البرامج التي سوف نسرد فيها جميع يعني الحلقات المهمة التي تبحثون عليها، وسوف أقوم بتنزيل هذه الحلقات مسترسلة عبر القناة لكي نسهل عليكم الصعاب ولكي تسلكوا مسار تقديم المعاملة لدى دوائر الهجرة لأهلكم في أحسن الظروف والأحوال بالولايات المتحدة. وأتمنى لكم جميعا التوفيق. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا.
وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. شكرا جزيلا لكم، ومرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.